السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير DZ. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على خطة الحمير تاع اليوتيوب، تاع المواقع مساكين، تاع شاهد واليك والكذب وبان الكذبة تاعهم. ما عندكم ما ديروا، اللي با يكذب يكذب، خاطر على نعرفوكم مليح. يعني الناس بديتوا درتوا قنوات تاعكم بالكذب، يعني ورانا نشوفوا فيكم كيفاش تتلونوا مثل الحرباء. ما عندكم ما ديروا، اللي با يهدر يروح يهدر، اللي عنده preuve يروح يديرها. ما عندكم ما ديروا، عييتوا تكذبوا، عييتوا منا من الصباح حتى الليل وانتم تكذبوا. راكم من 2022 le 29 مارس وانتم تكذبوا، حتى اليوم مازلتوا تكذبوا. اش راكم دايرين؟ راكم عادين برواحكم، راكم غير تكذبوا على بالكم، خاطر ما تنجموش تهضروا الحقيقة. نتوما تهضروا بالباطل، تاكلوا من الكذب، تاكلوا من الحرام. صح لا، حنايا لا، ساكتين ومخلينكم. اللي با يكذب يكذب، اكذبوا كي بغيتو، بصح حنا نكشفوكم الخطط تاعكم اليوم. يعني وين غادي تحوسوا كيفاش تتهموا الشوبير، تتهموا الهواري، تتهموا قدور، تتهموا فلان، تتهموا فلان. نعرفوكم كي دايرين، ما كاش كاع، نعرفوكم بلي ما كاش كاع، هذه بالتالي كاع نعرفوكم اصفار متصفره، بالتالي كاع اصفار متصفره. كل ما هو امامي نتوما كاع، نتوما كي راكم قدامي كاع في اليوتيوب كيما ما توزنوش شعره، يعني في شعره ما نشوفكمش كاع. على بالكم بيا ولا ما على بالكمش؟ روعتو باجر قال غادي نشكي بواحد منا في مستغانم، روعتو باجر ولازم يشكي ولازم يدير ويدخلو بالحبس. روعتو قال لك la famille تاع l'entraîneur، وقفتو مع la famille. ومن بعد خرج واحد من قال شوبير، خرجوا ديك شوبير صفر. خرقيس نتوما كاع كيما درتو في اليوتيوب كاع خرقيس، ما كان والو. انا قلت لكم بلي نتوما ما تهمونيش كاع، خاص تكذبوا، ما عندكمش صح، عندك preuve تكذبوا. هذه هي كيما خرج هذاك الحمار تاع اليوتيوب، يعني الحمار ذاك المخنث اللي مكون عصابة، مكون عصابة على بالكم، مكون عصابة كيفاش تعرف اليكو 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 اليكو، يعني يحوسوا بكل طرق باش زعما اللي يهدر الحق. عصابة هذيك اللي مكونها يدير زعما نتايا هسه على من طيح، نتايا ها مديون على من طيح، نتايا على مديون. هذا مكان. والحمد لله يا ربي راكم صايبين شوبير تهضروا عليه باش تدخلوا الدراهم باش تشروا ملابس داخلية لنساكم، معليش، باش تخليكم، باش نساكم يخلوكم تدخلوا. هذا ما الا عندكم نساء، هذا ما كان بالك تهضروا على شوبير باش تدخلوا مكتوب، يعني باش تدخلوا تخلوكم تدخلوا تدخل ملابس داخلية. هذوك الدراهم اللي تصوروا كي دير فيديو على شوبير ولا ماذا بكم، هذوك الدراهم cadeau من عندي، شروهم ملابس داخلية نساكم. هذا ما كان. وما حنايا شوبير وطني، شوبير وطني وابن عائلة معروفة. هذه هي شوبير وطني ابن عائلة معروفة. بغيت تهدر مع شوبير ما عندك ما تهدر، ما غاديش تنجم تهدر معايا، ما تنجموش. وما كاش اللي ينجم يتوشي شعره. هذه هي بالتالي كاع، خاطر علاه نتوما جياح نعرفوكم، واحد يسموه شنويه، واحد يسموها مخنثه، واحد كلبه، واحد باسينه مسمي روحو باسينه، كل واحد كيفاش مسمي روحه. ما شوبير يهدر يدور، الحمد لله يا ربي ما كاش كاع مشكل. اللي عنده هذه هاي واحد قال لهم مروكي، شوبير مروكي. انا نهدر على المغرب، كنت نهدر على المغرب ونهدر ونقول لكم شو الناس كي تخدم في الرياضة، خاطر نتوما كاع كنتو عملاء. على بالك عاد من عملاء هادو كاع كان يستعملهم لقجع، كاع يستعملهم لقجع. الا عندك تصويره كيما هذه مدها، ها جدي، هذا هو جدي، هاك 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 تشوف فيها، هذا هو جدي، يسموه السي عبد القادر المدعو السي الفوضيل، ها هو مات في ال terrain، هذا هو جدي. الى عندك تايا الحمد لله يا ربي، هاي تشوف فيها، خرج كذب، اخرج كذب، خرج كذب، اخرج. ايوا والحمار تاع اليوتيوب مرة أخرى مهدد متوعد. هذا هو الكويت تاع الحمار، تبقى حمار. أنا نقول لك ارواح يا الحمار، نخبرك للمرة الأخيرة ما هو دور الوصية ووزيرها، هي أول وهو ساهر على تطبيق القوانين الجمهورية. أما عن الاتحاد الجزائري فلها قانونها الداخلي، وهذا القانون تحت وصية القانون الجزائري بمعية من الفيفا نفسها، يعني أن الفيفا تعترف بدور الوزارة في تطبيق قوانين الجمهورية. ما قامت به الوزارة هو عين صح، وين عين الصح، هي لم تتدخل ولم تمنع، وإنما القانون الجزائري وقانون الجمهورية هو الفاصل يا الحمار. أما عن نقول لك عن ربي يهديك ويعاونك لما هو صالح للبلاد، أما تهديدك لي والله لا وقت لي للنهيق الحامل، وأنت سيد العارفين، ليس عندي وقت أرجع من ولن حديث آخر. هنا من الحمير ونذهب إلى الصح. وليد صادي راه جاي، ناس تخدم، اللي با يهدر يهدر. نطلب من الناس اللي يبغونا اللي يرسلوا لي، خاطر الحمد لله يا ربي بزاف رسلوا لي واحد في الفيسبوك مع دايري ولا انا وين راني نقول لهم، انا راهم يردوا عليكم هما، قلت لهم ما تبعوش هادو الناس، هادو ناس داو اموال ضروك شي يحوسوا يديروا، هربت لهم دروك صايب ما كاش دراهم غادي ينقطعوا عليهم، المهمة تاعهم انقطعت، المهمة تاعهم كملت صايب ما عندهمش. اليوم يحوسوا كيفاش يديروا، يحوسوا كيفاش يديروا، انا نقول لكم يحوسوا زعما بكل طرق، يكذب منا يكذب في ذاك، وقاعد يكذب، شوبير اش هدر، فلان اش هدر، لا فلان اش هدر. قال لك انا نهضروا انتم تبعوا الجرة، تبعوا الجرة، راه الجرة تبعوها، ياه هذه هي، تبعوا الجرة تبعوا. حنا على بالنا يعني هذا العصابة والتي تريد بكل يعني قوة تغيير كيفاش يحوسوا كيفاش يقطعوا الطريق امام وليد صادي، لكن الامر قضي. وانا نقول لك فلان واحد راه حرز روحك، ما ترسلش les messages تاعك تاع لازم تقطعوا الطريق على وليد صادي. حرز روحك، حرز روحك، راك عارف روحك، حرز روحك وراك عارف روحك. انا لا عليك، لازم نقطعوا الطريق على وليد صادي. الدولة راهي قرت، ما عندك ما تقطع، هذه نقولها لك يا ودي خويا، ما عندك ما تقطع. رماوك، شتا رماوك، جاتك فرصة وما عرفتلهاش، خدعت. هذه باش يكون على بالك يا ودي، جاتك فرصة وما عرفتلهاش. هذه هي. وهذو لم يهضروا، يبغوا يهضروا على الشوبير. حنايا ماناش من ديك الجماعة تاع خلي القافلة، خلي القافلة تامر والكلاب تنبح. ما راكمش، ما الله غالب بعاد هذه، وما كنا نزلنا وصرعناكم وروحنا نمشوا. هذه هي، الله غالب راكم بعاد. شنو غادي نقول لكم؟ اقسام دير صور على شوبير، ضحك الغاشي على شوبير، هذوك الصوالح هذوك كاع ملاح ليا انا، راني نعرف كي غادي ندير لك، راني عارف كي غادي ندير لك. دير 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 دير، والله لا مليحة، دير وراني عارف كي غادي ندير لك. كاس صبحيه نبكيك، كاس صبحيه نبكيك، هذه هي. كاش مع كاس صبحيه غادي تبكي. هضره قليله. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيح.